الا تعتقدين ان حزب الله حقق انتصارا في حرب تموز يعني عندما يوقف الاله العسكريه الاسرائيليه تبختر الجيش الاسرائيلي خليني اقول لك ابو عبد الله احنا مشكلتنا ان احنا ننظر للموضوع نظره فيها شيء من السذاجه اذا اسرائيل خسرت يبقى احنا بالتاكيد رابحين ما دام في طرف خاسر يبقى لازم في طرف طرف رابح والحروب يا ليتها كانت بهذه البساطه يعني قد يكون الطرفين خاسرين وهذا هي الحاله يعني عندنا طبعا اسرائيل خسرت بجانب العتاد والارواح بشكل قليل خسرت سمعتها سمعة جيشها الذي لا يهزم يعني لكن لبنان انت اذا بتنظر الحاله انا دائما اقول خلينا نعرف شنو الانتصار اول، لما انت عندك هدم للبنيه التحتيه تكلفته بالمليارات، لما انت عندك خسائر بالارواح بالالاف، لما انت عندك بلد اخذ خطوات الى الخلف، لما انت عندك سياحه قتلت تماما في البلد، اذا كيف يكون هناك اي نوع من انواع الربح او الانتصار وكيف ننزل احنا الى الشوارع نحتفل واحنا عندنا مثل هذه التراجعات، من باب اولى يكون في تقييم لما حدث سلبا حتى نتفاداه في اي موقف سياسي قادم وهذا هو اللي كنت اتكلم فيه برايك ان القداسه التي يعني يحاط بها حزب الله هي التي جرت عليك مثلا هذا الانتقاد هذا الرفض هذه رسائل التهديد اللي وصفتك باليهوديه وصفتك بالعمالة وصفتك بالخروج من الدين كان هناك غضب عارم طبعا من انتقادي لحزب يأخذ صفة دينية أنا أعتقد أبو عبد الله إحنا ما زلنا الشعوب العربية والإسلامية تنتظر المخلص احنا دائما بانتظار البطل هذا الشخص اللي ياتي وينتشلنا من الضياع وينتشلنا من الحاله الانحدار اللي نعيش فيها آه. و... وتحقق في اكثر يعني في في التاريخ السياسي العربي الاسلامي ترى ان احنا نتمسك باشخاص معينين ونمشي وراهم ك... كقيادات دون النظر الى الابعاد اللي اللي تاتي فيما بعد عندك مشكله اول شيء مع الدين لا طبعا ما عندي مشكلة مع الدين، انا عندي مشكلة مع فرض الدين. وهذا اللي حاصل عندنا في معظم دولنا العربية. كيف فرض الدين يعني؟ آه الحين آه انت لما تفرض آه نهج ديني معين في دولة معينة، مم. يعني خلينا ناخذ الكويت مثلا كمثال بما اني كويتية. الـ الكويت النهج الديني سائد فيها سنة. السني اللي هو المذهب السني بد... الغالب باعتبار الغالبيه مثلا غالبيه سنيه وكذلك الحكومه سنيه فاذا لابد ان راح يكون في فئه آه راح تظلم صحيح راح تنتهك بعض من حقوقها يعني كيف يمكن اعتبار الحكومه سنيه قصدك لان تمثيل السنه في وزراء شيعه نعم في وزراء شيعه لكن الاغلبيه سنيه وال... بس ما وال... يمكن ان نعتبر صبغه الحكومه صبغه سنيه لا طبعا اكيد هي صبغه سنيه حتى, لما لو تكون كان في بعض طبعاً. طبعاً. حتى لو كان في بعض الوزراء شيعة والأسرة الحاكمة كذلك نعم. فبالتأكيد المذهب الغالب الدين منهج التربية الإسلامي اللي يدرس في مدارسنا لأولادنا مذهب سني م. الآن قانون الزك... الزكاة اللي اقر على الشركات هو قانون سني بحت لا يطبق عند الشيعة نهائيا فاذا انت مؤكد قاعد يعني انت قاعد تدافعين عن الشيعة لانه حقوقهم مثلا مش موجوده لا في أبداً. في مش مطبقه لا, لا ابدا لان بالعكس انا قاعد أقول مثلا في ايران إيش السنة منتهى حقوقهم في بعض حقوقهم ما قاعد يحصلون عليها م. وفي ضغوطات عليهم لانهم يعتبرون اقليه هناك م. انا قاعد اقول لما تفصل الدين عن الدوله لما تحقق المدنية الكامله العلمانيه هي تحمي الاديان ولا تقف ضدها لان انت تتعامل مع كل الاديان على مستوى واحد وتكفل حريه الجميع في ممارسه حقهم الديني هي هذه يمكن انا اراها ان هي مهمتنا كناس تكتب في الصحف ان احنا نوضح ان مبدا العلمانيه ومبدا الليبراليه اللي سمعتها سيئه مؤخرا في العالم العربي هي ليست مبادئ ليش ليش سمعت لان لها سي... صبغه تكفيريه طبعا الحين اللي, برا... اللي قصدك عن... انه في مواجهه لها بالتكفير يعني نعم نعم مم. في اتهام لها بالتكفير مم. لما تقول احد علماني فهو كافر وهذا غير صحيح مطلقا العلمانيه هي الايمان بفصل الدين عن الدوله يعني آه الدين لله والوطن للجميع فاذا كل انسان حر في ممارسه دينه و... ونهجه الروحاني مم. ولكن الكل يحتكم الى دوله مدنيه بذلك تضمن مع... معامله عادله للجميع مم. ما تضمن ان السني يطغى للشيعي ولا ان الشيعي كل حقوق اكثر من السني ولا م. ان المسيحي ما يكون له حق في دوله اسلاميه وهكذا م. ما اقدر اقول لك لا عدتي للمذهب الشيعي ولا عدت الى المذهب السني انا اعلن نفسي كويتيه فقط اما المذهب الروحاني فبيني وبين خالقي يعني اه اذا أنت،, انت تفضلين ان تقدمي نفسك بانتمائك للمذهب نهائيا ما اقدم نفسي الا اني كويتيه هل تعتقدي بانه يعني طرحك لهذه النقطه تحديدا وهي انه انا اعتبر نفسي كويتيه قبل ان اقدم نفسي بانتمائي المذهبي بأنها ضرورة الآن باتت موجودة في دولنا في ظل صعود المد الطائفي ضرورة ملحة أبو عبد الله أنا بيسألك الحين أنا أسألك سؤال مم. أنا بالعادة ما أنسأل هنا أسأل <applause> اليوم أنا أسألك سؤال أنا أقول لك إذا أنت سألت في الشارع العام مم. إذا إذا مرجعيتك الدينية تسأل الناس إذا مرجعيتكم الدينية شيخك ملاك آية اللهك ايا كان مرجعيتك الدينيه اللي انت تذهب لها اذا افتت لك فتوى تخالف فيها مصلحه بلدك في الغالب راح تميل لمنو راح تقف في مع مصلحه بلدك ولا راح تقف مع فتواك الدينيه والاجابه راح يكون لها مدلولات خطيره جدا م. عشان كذي احنا اليوم نادي بفصل الدين عن الدوله عشان كذي احنا اليوم النادي وش وش تتوقعين مدلولات الاجابه ستكون و هناك انحيازات مذهبيه قويه مع المرجعيات وليس مع الدول وهذا يجيب لنا نار وبال علينا في دولنا طيب. العربية. الشخص اللي حتسألينه سيرى أن الدين أهم من الوطن. هذه المشكله خلق من اجل الدين هو تدري ليش عبد الله لان احنا نقيم مقارنه بين الدين والوطن والدين والوطن لا يحتمل عن المقارنه الدين نهج روحاني والنهج يعتمد على النيه لذلك انت لا تستطيع ان تبني اوطان على مناهج روحانيه تعتمد على نيتك تعتمد على ما تضمر مو ما تظهر فلذلك ألا ترين ان هذا يتعارض مثلا مع مع منهج النبوه مع الأسلوب الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم نعم الرسول محمد ظاهرة عظيمة لن تتكرر فهو بجانب كونه رجل سياسي حكيم وحنك وطبعا رجل صاحب رسالة سماوية هو كذلك كان له قدسية لن تتكرر لبشر آخر لذلك هو كان يقدر يجمع حوله هؤلاء الأشخاص ويحكمهم بكلمة منا اللي هو سياسيا الـ سياسيا ودينيا واجتماعيا، الكل كان يستمع له ولذلك بعد وفاته شنو صار؟ بعد وفاته أنا ما راح أقول لك بكم سنة أنا قاعد أقول لك بعد وفاته بساعات شنو صار؟ صار على خلاف. طول شعلة الانقسام بدأت لأنه هو اللي كان يجمعهم القداسة لم تنقطع بل القداسة موجودة بالنصوص احنا ما اختلفنا، احنا قاعد نختلف على أنك تسوي هذه القداسة أنك تستخدم هذه النصوص لتبني دولة حديثة إحنا نقول ما يصير لأن هذه النصوص تفرعت واختلفت طرق فهمها عدل إلى جانب ذلك الدول الحديثة ما تضم مسلمين فقط أنت ما تقدر تبني دولة فقط على الإسلام وتخرج خارجها أي أصحاب ديانات أخرى يعني تبين الدولة تصير ما لها علاقة بالإسلام أبي الدولة يصير ما تبنى على أساس ديني تكون دولة مدنية ولكن من شروطها أن هي تحمي كل من يريد أن يمارس دياناته في ظلها يعني أنا أقول لك مثال البهرة البهرة اللي هما طائفة مسلمة مؤخرا في الكويت منعت من أن يكون لها دار عبادة منعت من أن يكون لها مسجد ليش؟ لأن يعني أنت تريدين بالعلمانية أن تدافع عن الحقوق الدينية العلمانيه تحمي حقوق الاقليات وتحمي الحقوق الدينيه كافه طبعا احيانا حقوق الاغلبيه تضيع في كثره الحديث عن حقوق الاقليات بعد شلون ممكن تضيع انت اذا تضع نظام مدني يحمي الكل يقول لك مثل ما انت حر في نهجك السني انا حره في نهج الشيعي ومثل ما المسيحي له حقه فاليهودي كذلك له حقه اذا احنا جميعا متساوين ومحميين تحت النظام العلماني اللي عاملنا كلنا بدون فروق